السلام عليكم ميزامي، معكم عبد الصمد في دورة لونغاج سي. إذا دابا غنبداو بلي زانستركسيون كونديسيونيل، سيتادير لما ليتيزاتور يدخل ان كونديسيون خص لا ماشين تعزل لينا يعني لو تريتمون سا ديبون لو شوا ديال لا سيليكسيون ولا على حساب الكونديسيون اللي دخلناه. دونك هاد لي زانستركسيون كونديسيونيل بيرمي على لا ماشين de choisir l'exécution suivant les valeurs de données. Donc, comme on a si en condition vraie, alors la machine يعني غتاخد هاد لي زانستركسيون اللي غنحطوهم ليهم حنايا. دونك البروغرامور اللي غيحدد لا ماشين يعني على حسب ديبون لو شوا ديال لوتيليزاتور. دونك كاين اللي هي سامبل بحال هادي سي كونديسيون الوغ. دونك سي كونديسيون فغي بحال دابا الا قلت مثلا هاد ليكزومبل هذا مثلا في الالغوريثم يعني واحد نومبر بوزيتيف غنقولوا لوتيليزاتور يعني عزل لنا ان نومبر اونتري انترودوي ان نومبر يعني بوزيتيف. الا كان دونك الا ليتيليزاتور دخل لينا سيزا لينا ان نومبر نيجاتيف دونك غنقولوا ليه دونك غيفا يدخل لو بلوك غنكونوا موجدين ليه الوغ اللي هي écrire donc A est positif. Si le cas sinon, donc il a choisi, donc un utilisateur choisit un nombre يعني inférieur que 0 مثلا يعني وحتى 0 يعني دونك ما غاديش يعطينا هاد لو تريتمون هذا. دونك هذا هما لي زانستركسيون كونديسيونيل. دونك بحال هنا يعني لا يعني l'utilisateur va choisir un condition هاد ان كونديسيون. دونك الكونديسيون الا كان فغي غادي افيشي غيمشي هنا غيفيريفي غادي فيريفي وغادي يدير لنا التريتمون اللي كاينين في هاد السهم اللي غيبقاو غاديين في البروغرام. والا كان فو غيمشي لوطخ بروغرام ولا غادي ديباسي هاد لي بلوك هادو. دونك اكزامبل ديال لي زانستركسيون كونديسيونيل يعني لوكا ديال سينو درا الاولى ما فيهاش سينو. هنا كتكون سينو. هنا اف كوندي يعني في الالغوريثم كما كتشوفوا سي كونديسيون الوغ دونك لانستركسيون 1 سينو لانستركسيون 2 فان سي. بالنسبه للبروغرام يعني لونغاج سي كنقولوا هاد العباره هذه اف كونديسيون لانستركسيون 1 ونسدو لا كولاد ونديرو الز ونحلو لا كولاد ونسدوها ونديرو انستركسيون 2 وكما كنعرفوا بوين. ملي كتشوفوا التمرين ديالنا كيقول كريفي ان بروغرام اون سي كي دوموند على لوتيليزاتور دونطري دو فالور ا اي بي افيش لا بلي غروند. دونك غنمشيو لكود بلوكس ونفتحوه ونديرو هاد التمرين ديالنا من وها لو بروجي ديالنا. كما كتشوفوا التمرين المشار اليه هنايا يعني عندي خص نسيزي لوتيليزاتور يسيزي دو زونتي. دونك انت مثلا ا اي بي ياك. حنا هنا غادي نقولوا مثلا يعني برينت دونك سيزير دو نومبر دو زونتي ولا دو نومبر اونتي. هنا كيبقى عندنا اختيار نكتبوا التكست اللي بغينا دو نومبر اونتي ا اي بي. دونك كما قلنا سكان نخدموها نخدموها في دقه واحده جوج يعني مابقاش نديرو كل واحد بوحدو. دونك بما انهم سون دو زونتي خص يكون عندنا الفورما قلنا دي لتر دي. دونك دي صافي. هنا غنديرو ادريساج اي ا فيرغول هاديك لادريس بي. دونك بوان فيرغول. دابا هنا بقيت غنقول ليه نقلبو نقول ليه كو بي دابا حيت غندخلو في البي هو البلي كغون كو ا. دابا شوفو شنو غادي يعطينا. دونك بويلد اند رين شوازير دو نومبر يعني ا مثلا 2 والاخر 8. دونك شكون البلي كغون هو بي. دونك لو نومبر ا ايت ايكال 2 et le plus grand que b est égal 8. كاين ايرور كما شفتوا. دابا البروغرام هو هذاك خصني نبدل هنا هاد ا خصها تكون هي الكغون. دابا مادام قلت ا بلي كغون خصها تكون هي البلي كغون. دونك دابا البروغرام راه واجد يعني الا انترودويت ا
كبر من بي اوتوماتيك غادي يدخل البلوك الاولاني. عطيت بي كبر من ا غيمشي اكزيكيتي ديال البلوك التالي. نحيد هاد ليكزيكيسيون هادي. دونك ويلد اندر ران. دونك اكزيكيتيو مثلا 33 نشوفو اي 4 يعني يقول لي ا ايتيغال 33 بلي غروند كو بي. نجربو التيست التالي يعني تكون بي هي بلي غرون. نشوف واش غيدخل البلوك الثاني. دونك 6 88 دونك بي هو البلي غرون. دونك لو نومبر بي تيغال 6 يعني هنا ليرور عاوتاني ما قاديتش مافيشاج مزيان. ميبقاش خصني نسبق بي لان بي قلتها هي البلي غرون ولا خصني نكتب بلي بوتي كو بي. دونك هكذا مزيان دابا في لافيشاج الثاني. اذا ندخل 22 باغ اكزومبل و 99 هو بي. دونك 99 هي البلي غرون كو ا. اذا كيما شفتوا هاد البتي بروغرام باش نعرفوا هاد لي انستركسيون كونديسيونيل يعني فوقاش كناخد يعني لو شوا ديال شاك يعني شاك انستركسيون اللي خصهم اكزيكيتا سا ديبون لو شوا. اذا الى هنا كان معكم عبد الصمد والسلام عليكم.